نصيحة لوجه الله: أطفئوا أجهزة التلفزيون توفيرا للكهرباء. هناك مجرم اسمه هالاند، يبدو أنه قد دخل في رهان مع أحدهم على إحراز عدد غير مسبوق من الأهداف في مباراة مانشستر سيتي واللايبزيتش. أوقفوه بأي شكل ممكن، هذا اللاعب راح يخرب كرة القدم. ما يقدمه النرويجي غير طبيعي، وضرب من الجنون والرغبة الجامحة في تسجيل المزيد والمزيد من الأهداف. على أوروبا الحذر من السيتي هذه المرة، فهم يمتلكون هالاند. وكأن لايبزيج كان بمثابة اللعبة التي أهداها أحدهم له، فتلاعب بها إيرلينغ هالاند وعاش معها كل أنواع اللهو والعبث. جنوا على أنفسهم في مباراة الذهاب، فأجبروا مانشستر سيتي على التعادل، لكن ذلك التعادل لم يكن إلا هدوء ما كان قبل العاصفة التي عصفت بأحلام وطموحات الألمان. الماكينة الألمانية لم تتعطل في الاتحاد، بل هي لم تتحرك من الأساس، وغوارديولا نزع خيوطها من المقبس فتركها في التسلل. كنت سأطلب لكم الرحمة يا لايبزيتش، فتذكرت أنكم تجرأتم وبادرتم، فلكم الآن أن تتحملوا عواقب جرأتكم. لا مكان للمفاجآت في قاموس بيب، وخاصة في مثل هذه الأدوار. سجل إيرلينغ هالاند 30 هدفا في 25 مباراة في دوري الأبطال أوروبا، ووصل إلى هذا الإنجاز في عدد مباريات أقل من أي لاعب آخر، كما أنه بات أصغر لاعب يصل إلى 30 هدف وأكثر في تاريخ المسابقة ب 22 عاما فقط.